كما سبق وقلنا في بداية حلقتنا باش نحكيو على الحجامة. الحجامة اللي هي برشا ناس يعرفوها انه طريقة من طرق المعالجة، وهي طريقة أخذت من السنة النبوية الشريفة. اعذروني، الغالب في حالة ويعطيكم الصحة تبعوا فيه. استخدمها العرب من قبل من أيام الفراعنة وحثنا عليها الرسول صلى الله عليه وسلم، وتستخدم الحجامة إلى يومنا هذا لما فيها من فوائد صحية ووقائية للجسم من جميع الأمراض. اليوم مش نحكيو على الحجامة بالطبيعة مع ضيفتنا أخصائية في العلاج الطبيعي مبروكة المناعي. مرحبا بك مبروك، شو أحوالك؟ الحمد لله، شنو حوالك انت؟ الحمد لله، انا شوية هكا القريب متقلق، اما لاباس ربي. اول حاجة نحب نعرفها معاك شنو هي الحجامه؟ ال phénomène نتاعها de quoi il s'agit بالضبط؟ كيفاش بالضبط؟ الحجامة كما انت كنت تقول هي هو طريقه نتاع علاج معناتها يعتمد principalement على الكؤوس عن طريق الشفط، معناتها الشفط ومن بعديك فما الشرط اللي هو تشليط. التشليط. التشليط. في الحجامة فما انواع. اول حاجة هي طب تقليدي قديم برشا من عهد الفراعنة كما انت قلت، ويستعملوه برشا les Chinois، وبعديك في عهد الرسول عليه الصلاة والسلام كانت متداوله برشا وكان ينصح بها برشا، و déjà هو كان يعملها ديما في ايام القمريه 17 و19 و21 من كل شهر. معناتها من كل شهر قمري. هذاك علاش العباد اللي تحب تتبع السنة يقول لك انا ماذا بيا نعملها كان في النهارات هذوك. par contre هو الى حد الان ما فماش حتى حديث صحيح مؤكد والا معناتها علميا prouvé اللي هو معناتها الايامات هذوكم بالذات. هما الايامات هذوكم شنو معناتها؟ هما يتبركوا بهم على خاطر نحن خاطر القمره تبدا كامله. voilà، هكاك خاطر هذوك. نتصور عندها علاقة بالمد والجزر الحكايه. voilà، عندها علاقة بالمد والجزر بالنسبة للعباد اللي تمن ياسر بالطاقة الحيوية والحاجات هذوك من الكل. بالنسبة للحجامه الوقائيه، puisque هي وقائيه وتتعمل مرة في العام الى مرتين maximum، معناتها اللي يعمل حجامة ساعات يقول لك انا كل شهرين نمشي نعمل ولا كل شهر. بالنسبة للحجامه الوقائية ما تتعملش اكثر من مرتين max في العام. في العام. على خاطر déjà فما cycle de sang اللي يقعد 120 jours. معناتها كي نجيو نحسبوها احنا الحجامه، معناتها l'objectif نتاعنا ان باش نخرجوا le sang non oxygéné، كالكريات نتاع الدم الهرمه اللي ما عادش déjà، voilà، déjà البدن هو باش يخرجهم، يلزموا يخرجهم، mais معناتها بطرق اخرى. احنا هذاك علاش نعاونوا البدن بالحجامه باش هكاك يخرجهم ويتنفس وناخذوا الفوائد نتاعها الكل. الفوائد نتاعها كيفاش نجموا نحصروهم؟ والله الفوائد نتاع الحجامة برشا، وهي déjà فما برشا انواع نتاع الحجامة نحكيو عليهم من بعديك. بالنسبة للفوائد الحجامه، اول حاجة بالنسبة اللي عندها ارتفاع في الضغط الدم راهي باهيه برشا، على خاطرها déjà تعدل مستوى ضغط الدم في البدن. بالنسبة للعباد اللي عندهم السكر، بالنسبة للعباد اللي عندهم les risques نتاع جلطات، معناتها les risques d'AVC، بالنسبة للعباد اللي عندهم الخمول والكسل واللي هما ديما بطبيعتهم تعبين وفاشلين، على خاطر هي تنشط الدورة الدمويه. donc بالنسبة للعباد زاد اللي عندهم الغدد نتاعهم ما تخدمش بالقدا، زاد تنشط الغدد. علاش العباد اللي عندها rétention d'eau، اللي يبدا في معناتها surtout توا كي الدنيا تسخن، ناس تلقى يدها وساقها والكل يتنفخوا، زاد باهيه برشا. بالنسبة معناتها للعباد اللي تحب تنشط، معناتها هو déjà يبدا ديما باخل وكل، donc هي تنشط الدورة الدموية بالقدا. ممتاز. donc نرجع مع ضيفتي لليوم اخصائية في العلاج الطبيعي مبروك المناع، ونحكيو على الحجامه. وصلنا لفوائد الحجامه، قبل ما نقصوا قلنا فوائدها ما تتحصرش، لكن كان نجموا نعدوا اهم واهم الفوائد نتاعها. انا باش نحكي لك على الفوائد الحجامه، اما باش نحكي لك على كل نوع وشنو الفائدة نتاعو. باش نبداو بالحجامه التجميليه. اللي هي هذه tendance تويكا ياسر tendance، و surtout بالنسبة للنساء اللي يبداو ياسر معناتها يحبوا يتلهيو بوجههم، خاطر ماك تعرف الوجه ديما هو المراية نتاع العبد، معناتها من وجهك تنجم تعرف كل شيء. بالنسبة للعباد اللي عندهم les taches brunes، معناتها هكا les taches surtout من الشمس، من الهواء، من الغبره، من العمر، النمش زاده نتاع العمر، مش النمش اللي نتولدوا بيه، les taches d'acné، les traces d'acné، خاطر ساعات معناتها واحد يمسها donc تقعد trace، les poches هذوما اللي تحت العينين، les cernes، les rides، معناتها efficace على الاخر. هما ce sont des ventouses en silicone كيما هكاكا، وفما النوع الاخر. Les ventouses هذوما نعملوا بهم des massages، معناتها ديما vers le sens du muscle، معناتها مش معناتها فما معناتها في اتجاه. اتجاه معين، وديما نهزوا الفوق avec des huiles، بالطبيعة يكونوا naturelles، معناتها نجموا نستعملوا الزيوت surtout نتاع معناتها le visage. فما l'huile de rose، زيت الورد، ياسر ياسر طياره، زيت الجوجوبا تويك، فما زاد زيت القضوم ياسر باهي les traces، معناتها حاجة تونسية و naturelle. Les ventouses هذوما soit تمشي معناتها dans des centres وتعمل les séances نتاعك، soit تاخذ kit، معناتها يتباعوا في شويه، مش ناس معناتها les paramédicaux الكل، فما شنو شوية تلقى موجود عندهم، تخليه عندك في الدار ويقعد لك à vie، معناتها يقعد معك ديما. تستعملوا، تنجم تستعملوا وحدك معناها. باهي، بالنسبة للاستعمال نتاع الحجامة هذا زاد مش كل يوم كل يوم، معناتها اذا عملت نهار اليوم تعمل، لازم 4 ايام تعملش، خاطر déjà 4 ايام l'effet نتاعو يبدا الوجه rosé وضاوي و les muscles en bon état، و déjà حركة معناتها الكولاجين باش يزيد يتصنع اكثر، معناتها مرة على بالوقت l'effet نتاعو معناها. بالوقت. déjà كان تشد وجهك تعمل شطر تو تحس، معناتها نجموا نخدموا به حتى les muscles du visage، donc تو تحس معناتها الحوايج تبدا طايحة تطلع. العباد surtout ساعات فما شكون يعمل paralysie faciale، تحس حاجبه يطيح، فمه يتعوج، donc يعاونوا بالكدا بالكدا، حاجة يعاون بها روحه في الدار. واي مراة تنجم ولا حتى راجل ينجم معناتها ياخذوا، مش ياسر غالي، ويقعد معاها ديما في الدار. مش ياسر غالي، تقريبا قداش؟ 60 دينار، 70 دينار. kit هذا ولا kit فيه، اي kit فيه معناتها 4 ventouses، 3 ولا 4 ventouses، ويقعدوا معك. معناتها فما معناتها les ventouses de visage، فما نتاع العينين خاطر ياسر جيد، معناتها باش تدخل بالكدا في العينين، وفما اللي pour les cellulites، معناتها بلاصة فيها des cellulites، معناتها فيها masse musculaire، هذوكم des ventouses يكونوا اكبر شويه. مهم ياسر. قلت لي فما برشا انواع. donc فما الحجامة هذه الاولى، الحجامة التجميليه، فما الحجامة المتزحلقه. متزحلقه. متزحلقه، هذوكم les ventouses نعملوا pression بال pistolet ونعملوا بها كيما المساج، معناتها هو معناتها معناتها ال masse musculaire يتنحى واحنا نعاودوا، voilà كيما هكاكا، juste نعملوا pression كيما قاعدة تشوف. Dès que حمارت نعملوا بها كيما les mouvements circulatoires، surtout في الظهر كي يبدا عندنا des contractures musculaires. معناتها ساعات عبد يقول لك كنت مست وتحسني كل حطبه ولا موجوع برشا، ولا les sportifs خاطر ياسر يتعبوا، donc يعملوا des séances كيما هكا ياسر تفرهدهم. هذه تتسمى؟ الحجامة المتزحلقه، نعملوا لا تشريط لا حتى شيء، لا هذه à tout moment تنجم تعملها، ما تقلقش، ما فيها حتى contre-indication، بالعكس on dirait واحد باش يعمل مساج، معناتها ما فيها حتى شيء. فما الحجامة الجافه، الحجامة الجافه اللي نحطوا les ventouses في اماكن معينة selon معناتها l'objectif نتاعنا، خاطر كيما تعرف مش كيما ال point، مثلا ساعات باش نعملوا باش نخدموا على الكبده فما point معينه، باش نخدموا على الكلاوي فما point معينه، باش نخدموا على les muscles surtout كيما قلت لك هذيك الحجامة المتزحلقه. Voilà هذوما les points، كل organe في البدن عنده les points نتاعو. Donc بالنسبة للحجامه الجافه نحطوا ال ventouse في ال point هذيك كيف ما هي ونعملوا pression ونخليو les ventouses، معناتها البلاصة تحمر، ما توليش موف، ما يلزمهاش تغميق وتولي موف ولا تكحل، على خاطر اذا كان غماقت معناتها donc automatiquement وقتها يلزمنا نتعداو للحجامه الدموية اللي هي تشريط. باهي، بالنسبة للحجامة الدموية كما قلنا من بكري تتعمل مرة إلى مرتين maximum في العام، و j'insiste ونعاود خاطر سما برشا عباد يطلبوني يقولوا لي عملت الشهر اللي فات وكل شهر نعمل وكل، لا. بالنسبة للحجامة هذيك راهو إذا كنت تعملها أكثر من مرتين في العام راهي تولي تضر مش تنفع. تضر. خاطر احنا تضر. تولي تاخذ من معناتها الدم اللي باش يولي يخرج، ما عادش باش يخرج الدم الهرم والكريات، يخرج الدم. باش يولي يخرج الدم من les veines اللي احنا البدن يستحقوا، donc تولي contre-indiquée. بالنسبة للحجامه الدمويه. الدموية. بالنسبة للحجامه الدمويه، فما زوز انواع. فما الحجامة الوقائية اللي كما كنا نحكيهم بكري، الناس اللي تبع السنه، واللي بالطبيعة اكيد ما فماش حاجة قالها سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وما فيهاش بعديك. حتى علميا تويكا اثبت اللي حتى اللي يعملوا الحجامة الوقائية راهو فما des cellules تتولد، les cellules هذوكم يقتلوا الخلايا السرطانية automatiquement. معناتها هذا تو dernièrement العلم اثبت اللي هو راهي وقاية معناتها للامراض السرطانيه. وفما عبيد حتى شكون معناتها بدا لهم début de cancer وجربوا الحجامه، وفما شكون مشيت معاهم وتفرهدوا وارتاحوا بالكدا. بالنسبة للحجامه الدموية هذيا، فما الحجامة اللي تتعمل على البدن كامل مرة الى مرتين في العام، نحاولوا ناخذوا les organes الكل، les points الكل، من الظهر، à partir من الظهر. وفما الحجامة الدموية اللي تبدا على مرض، مثلا ساعات عبد تبدا عنده مشكلة في ركبته، موجوع، متقلق، ولا مشكلة في ظهره، وقتها نعملوا الحجامة الدموية في ال partie هذيك، في البلاصة هذيك. اللي عنده hernie discale معناتها يحط في بلاصه. voilà، فما في les disques. بالطبيعة هو المختص يعرف les points بالضبط. اما déjà بعد ال séance تحس روحك فما soulagement، في عوض باش تقعد تاخذ des anti-inflammatoires. بالطبيعة وقت اللي لازم باش ناخذوا، اما ماك تعرف déjà عندها des contre-indications بعديك على المعده. فما عباد قوية على معدتهم تقلق، وفما عباد اللي عندهم امراض اخرى زاد ما يلزمهمش برشا حرابش، donc نوليو نعملوا لهم، اي نلتجئوا. فما زاد اللي يبدا عنده قلق في الركبة زاد efficace على الاخر، في ال cheville، في les articulations نتاع اليد. معناتها العباد اللي جربتها déjà لقاو résultat ياسر ياسر باهيه. الاعمار الكل تنجم تعمل حجامه؟ الاعمار الكل presque تنجم تعمل حجامه، اما قبل ال séance نتاع الحجامة هو c'est un diagnostic يتعمل للمريض كيف باش يجينا. يلزم تشوف له l'état de santé نتاعو، يلزم تشوف فما امراض، شنو عنده، يبداش anémique، يبداش عنده مشكلة في كلاوي، يبداش ولا مشكلة في الدم. voilà، واكيد هذيك حاجة الاولى. لازم نقيس له ال tension، لازم نقيس له السكر، اذا كان طالعين نوليو نعملوا، على خاطر هو كما قلنا بكري يعدل نسبة ضغط الدم ونسبة السكر في البدن. donc اللي يبدا déjà عنده ال tension طالعة ولا السكر طالع، بالعكس c'est conseillé على الاخر نعملوا ال séance نتاعنا. déjà بعد نقيسوا، نعاودوا نقيسوا في اخر ال séance باش نلقاو différence، معناتها باش نلقاو déjà عاود هبط لنا. بالنسبة للعباد اللي déjà طايح، معناتها surtout في السكر يبدا اقل من جرام، راه automatiquement ما يعملش. اقل من جرام سكر ما يعملش، يرجع مرة اخرى وقت اللي يبدا l'état نتاعو خير، اي voilà. على خاطر زيد هو معناتها يبدا طايح ونزيدوا احنا نطيحوه، نجم الله لا يقدر يدخل، معناتها تزيد تصير له des complications اللي احنا ماذا بينا من نتجنبوها. بالنسبة لبرشا عباد مش في بالهم اللي كي تمشي تعمل حجامة على قد ما يخرج دم على قد ما يكون باهي. ما يكون باهي. هذه راي افكار غالطه. راهو مش ال quantité نتاع الدم اللي تخرج هذيك هو راهو ال signe نتاع ال séance مشيت بالكدا. تبارك الله خرج برشا دم يفرحوا. لا لا، كل هذيك كل انسان وكيف معناتها، مش دمه، كل انسان قداش عنده des toxines يلزمهم يخرجوا. انت و l'état de santé نتاعو، مش كيما عبد sportif وكل شيء، مش كيما عبد déjà هو ضعيف و maigre و anémique والكل. donc راهو غلط اللي يقول لك على قد ما خرج لي دم donc راهو معناتها plus efficace. حاجة اخرى، فما عباد تويكا كي تمشي تعمل الحجامة يعرف اللي العقلية هذه موجوده، يعملوا لهم في التشريط، معناتها التشريط عميق احنا نسميه، والخط يكون طويل. راهو هذاك زاد déconseillé، خاطر باش يخرج لك صحيح برشا دم، اما من بعديك مش هذاك الدم، معناتها باش يخرج الدم اكثر من اللي احنا حشنا به. وبعديك باش يخليك انت حتى كي تكمل الحجامة ثم الدم باش يقعد خارج وحده ما. voilà، صحيتك، معناتها باش تراسينا في مشاكل اخرين احنا في غنى عنها. donc ماذا بينا نعملوا التشريط نتاعنا الخفيف المعتدل. لازم العباد تفهم اللي راك باش تمشي تعمل séance ما تحاولش باش تلوج على اكثر دم، معناتها راهو مش راهي معلومه، voilà، راهي معلومة غالطه. وزيد من بعديك تقعد لك trace ياسر كبيرة معناتها وتقعد معك برشا. بالنسبة للحجامه الدموية للعباد اللي تعمل. يسالوا ياسر على les traces، تقول لك انا باش تقعد لي، راهم ما تقعدش مده طويله، معناتها من جمعه الى 10 ايام تتنحى automatiquement. خاصة كي تبدا في بلاصة مش باينه، donc ما تصورش كان تقلق. ليه، حتى كي تبدا معناتها حتى في بلاصة مش باينة راهو تقعد. فما عباد ما تحبش في بدنها يقعد trace، راهو ما تبقاش trace، بالعكس. وبالنسبة للحجامه التجميلية في الوجه تخلي trace؟ لا لا، خاطر les ventouses هذوما سيليكون ما تخليش trace، déjà souples ياسر على البدن، ونخدموهم avec des huiles، معناتها déjà بالزيت، sauf que كيما قلنا هكا les points وعندنا les sens اللي نخدموا فيهم. معناتها ساعات عبد راهو كي نخدموا بال sens غلط راهو يزيد، معناتها يزيد يقوي les rides مش ينحيها، فهمت؟ فماش قلق اللي اما surtout على les rides، معناتها les muscles في عوض يتكبسوا يوليو يزيدوا يترهلوا معناها. يترهلوا، voilà، اللي هو هذاك علاش احنا مش donc لازم يصيروا عند مختصين. de préférence، sinon ينجموا ينجم حتى يمشي يعمل une séance وياخذ معناتها يكابتي كيفاش les sens والكل، donc ينجم يعود يعملها وحده في الدار. مهم ياسر. بالنسبة زيد حاجة اخرى، les bouffées de chaleur، ساعات عبد يقول لك عندي فواره، راهو الفواره ال résultat نتاع الحجامة immédiat، معناتها تكمل ال séance نتاعك منها تحس 80 درجه، معناتها complètement différent، شنو معناتها l'état نتاعك قبل وبعد. معناتها راي الحجامة فيها برشا فوائد، معناتها كان نقعدوا نحكيو على الفايدة نتاعها الغدوه وما نكملوش. donc العباد اللي عندهم surtout مع l'âge de ménopause، نساء كي يبداو يكبروا شوية في العمر، عندهم كي يقول لك ديما عندها الفواره، راهو indiqué على الاخر. وزاد العباد اللي عندهم مشكلة في الغدة زاد تصير لهم ال thyroïde، soit بخيله ولا ناشطه، راهو تفرهد. مش منصوح بها. منصوح بها، تفرهد بالقدا وتخليك ديما ناشط، خاطر déjà هذوكم ديما عندهم l'état تاع ديما يفشلوا فيه ساعة ديما دايخين، donc راهي هي تعمل régulation، donc راهي طيارة على الاخر. مرة في العام يكفي؟ مرة في العام، مرتين maximum. مرتين maximum العمر الكل. المهم يمشي يعملها عندها اهل الاختصاص يكون خير. عادة من العادات الايجابية اللي وصى عليها الرسول صلى الله عليه وسلم واثبتت علميا النجاعه نتاعها. شكرا ليك مبروك المناعي، اخصائية في العلاج الطبيعي، يعطيك الصحه. عايشك.